عسلامتكم الأخوين الكل. اليوم je veux vous partager des informations على les critères de choix نتاع une canne bolognaise. Le vidéo هذايا vient pour compléter ce que Kélim a déjà présenté. Et je profite également pour remercier Kélim على les efforts والوقت اللي عديه pour essayer de partager un maximum d'informations. Donc ce sont des initiatives personnelles et que je remercie على خاطر يعدي برشا وقت معناها pour préparer les choses وباش يعديهم وباش يبارتاجي معنا. Donc pour le choix de la canne bolognaise, généralement en discutant avec certains d'entre vous, amis pêcheurs, donc les questions se posent أنا أحسن كان ولا باش تنصحني ولا donc avant de répondre à la question هذيا je pose souvent les trois questions. Le بلايص تستدفع اللي فريكامون شنو هما تصاد حجر ولا تصاد في الابراد، الفندق نتاع البلايص اللي تصاد فيهم قداش دونك مربوط باللي سبوت، مش باش نعرف وين تصطادوا نجي باش نجم ننصح على القصبة دونك والخيوط اللي تستعملهم ماجوريتيرمون في لي زامبي معناها خيط لمسون قداش من إلى الرانج pour essayer de comprendre un peu أنا هي القصبة اللي تتماشى أكثر مع طريقة المصيد نتاع كل واحد qui pose la question. Donc les trois critères هذوما هما les trois critères اللي لازم واحد ياخذهم باش يشري قصبة إن كان بولونيز. هي وين لي بروفوندور الفندق نتاع البلايص اللي يصطاد فيهم، يعني يقول انا باش نشري كان قداش باش يشري 4 5 6 8 13 قداش من متر القصبة. دونك تقول انا نصطاد البلايص تصطاد فيهم الكل جينيرالمون نقولوا هاي 6 متر نصطاد في فندق 6 متر، في فندق 6 متر ناخذ قصبة 7 متر. دونك القصبة لازمها تكون البروفوندور نتاع لي سبوت ولا لو سبوت لو بلو بروفون كان وين باش تستعملها. Partons du principe qu'il نستعملوا قصبة bolognaise pour pêcher au flotteur fixe, le flotteur italien. Donc le fondou plus 1 mètre. علاش؟ خاطر القصب 7 متر ماهيش 7 متر و 6 متر ماهيش 6 متر، سون جينيرالمون 6 متر و 90 ولا 6 متر و 80 pour la 7 متر ولا كيف pour la 6 متر. معناها انالوجيكمون 5 متر و 90 5 متر و 80 مفماش غار سون اللي كان اللي تكون قد متريك 6 متر و 6 متر و 7 متر و 7 متر تري تري غار. باهي كي تصطاد معناها يلزمك تعمر، ناخذ حاجة سامبل، يلزمك تشد تعاود تعمر لمسون تاعك. باهي باش تبدا معناها لو ماكسيموم لا لونغور اكستريم اللي تنجم تستعملها هي شناهي من طول القصبة هذيك كلش باش تستعمل باش نقص 50 سنتي ولا 45 سنتي انت والبورت موليني والمحطوط السنتر وسط البورت موليني بالضبط كي فاري ما بين 45 حتى ل 55 في القصب العاديين avec un montage dans les normes. دونك هي تقول 45 سنتي ولا 50 سنتي وعندك كل 10 ولا 20 سنتي اللي ناقصين على لونغور متريك وزيدهم انت 20 سنتي باش تخلي فلوتورك بعيد على البونتا باش ما يتخبلش كي تطلع معناها باش تجي الطعم في يدك. هذوما نحسبهم باش نلقاهم 80 سنتي 90 سنتي ساديبون معناها انت والقصبة كيفاش. هذيك الواش لازمك قصبة متر أطول من السبوت اللي تصطاد فيه باش تبدا تصطاد مرتاح. خاطر كي باش تاخذ قصبة وتصطاد بها فلوتور كوليسون على طول العام أنا جو نو فوا با لي ça a du sens. Pour moi ça n'a pas de sens. Donc نجم تستخدم une canne anglaise خير برشا معناها من غير ما acheter la bolognaise pour avoir la bolognaise من غير ما تستعملها mais je ne vois pas de raison معناها. هذا هي الكريتير الأولين الطول. اون فوا عرفنا الطول يقول انا تويك لازمني قصبة 6 متر. بيه هسي وين نصطاد دونك
اسكو نستاد ساعة مرة ما فماش القصبة اللي تستعملها في جميع المناطق وجميع المواسم وجميع الفصول ماهيش موجودة، ما صنعوهاش وجو نبونس با اللي ناويين لهم باش ناويين لهم باش يصنعوها معناها. نصطاد في أبرات باهي وإلا نصطاد على الحجر، دونك دون لي دو كا نشوف من بعد الخيوط اللي نستعملها، خاطر كان نصطاد في الأبرات جينيرالمون نطيحو في الخيوط من 008 حتى زيرو زيرو علي 013 اللي معناها تمس فيك شلبة كبيرة ولا حاجة وخايف لا تقطع لك الخيوط 014 فلورو كربون باش تنجم بو ايفيتي كانك تقطع من مصيد من 10 ل 12 هذيك هو معناها حتى أقل تصطاد مرتاح. دونك نقولو لازم هذايا لازمنا نوع متاع قصبة، لازم نوع متاع قصبة كي بيرمي باش في الفراج ما تقطعش خيط 10 وزادة كي بيرمي دو مانتونيغ كعبة الحوت من غير مشاكل. باهي لو برانسيب نتاع المصيدة لا بولونيز هو باش تكسبلواتي لا بيرفورمانس دو لا كان، باش نرجع علاش العلاقة بالنيلون جي روفيان معناها. كان تشري قصبة ب700 و800 ومليون ومليون 300 باش ما تستعملهاش بور نو با اكسبلواتي لي بيرفورمانس نتاعها لواش معناها اسكو عندك برشا زايدين فلوس تحب تتخلص منهم ولا فهم اونيتمون معناها خاطر القصب ماهمش رخاص. دونك القصبة كي تشري سوا تشري قصبة بور اكسبلواتي لي بيرفورمانس نتاعها سوا مش لازم تشري قصب غاليين على خاطر tu vas les utiliser en dehors de leur scope معناها d'utilisation اللي هو مازال ما قالش به ربي النصيحة هذه معناها. دونك كي تعمل حسابك المصيد البولونيز دونك لو ريغلاج نتاع الفران باش تكسبلواتي لا بيرفورمانس نتاع القصبة كيف ما يلزم الريغلاج تاع الفران يكون مكبوس على ليميت دو لا كاس نتاع خيط لامسون. هيت نقولو ناخدو ليكزومبل تاع تصطاد بخيط 12 انتي تو تصطاد بخيط 12 يهز كيلو 600 دونك يلزمك تريقل الفران نتاعك سوغ لا باز اللي معلق فيه انتي كيلو 550 وهو وقتها يعطي في الفران بشوية تك تسمع الفران نتاعك تك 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 ما تسمعش الفران يزغرد خاطر كي باش تستعمل الفران يزغرد القصبة ماهيش باش تخدم. شنو باش يصير انت باش تعمل فراج باش تسمع بزز ديجا من النطرة هذيك بزز على روحها من الماء اسكو باش تاخذها عبد الحوت ولا معناها باش تغرزها باللمسون ولا. والحاجة الثانية اللي القصبة ماهيش باش تخدم شنو باش يصير ديك تجبد كعبة الحوت القصبة باش تعدي باس للموليني تقولو اعطيها خيط معناها ماكش باش تتمتع لا تكنيك هذيك وبالماتريال اللي تستعمل فيه يولي الماتريال يوزاج انابروبري نتاع الماتريال. نرجعو لحكاية الغاسبياج نتاع البورتفوي باهي. والحاجة الأخرى لازم كي نشريو قصبة أنا منجمش نشريو قصبة نقول نستعملها مع 10 ونستعملها مع 16 خاطر كي تستعملها مع 16 وتكبس الفران كيف كيف وهي ما تسيبورتيش باش تكسر القصبة قبل ما يتقطع الخيط. دونك القصب جينيرالمون سون انديكي ميم سي تشوف عليهم انتي ان بوا 3-15 ce n'est pas ce que nous devons regarder honnêtement ما ناخدوش البوا شنو ترمي القصبة على خاطر جينيرالمون ما نتصورش كان فما شكون باش يرمي 20 غرام من قصبة بولونيز معناها في مصيرنا نحن راهو ذوك معمولين للوديان اللي فيهم دي كورون يبدا الكورون كان انتي تخفت تبدا ماكش ثابت بكدا على ساقيك يهزك وكل غادي وين يحطوا عليهم 20 غرام ولا حتى 30 غرام القصب هذوكم غادي معناها مش يحطوهم في الشاطئ معناها في الحجر باش يرمي كعبة قنبري 3 كيلومتر سوني با سا معناها. دونك يلزم تخمم في مخ تقول انا باش ناخذ راني نستاد من 10 ل 14
دونك يلزمني ناخد قصبة البرفورمانس اوبتيمال نتاعها سونطري على ال 12 اللي هو وسط الرانج نتاعك في الوسط بالضبط 12 تقول يلزمني قصبة تصيدني من ال 12 لل 14. دونك لو جراماج اللي راوه ماهوش هذاك كي نو دون دي زانديكاسيون. فما قصب يرميو 20 جرام مي كي سون سوبل اللي يخدموك مع خيط 11 و 12 مع 10 رارمون. وفما قصب يقول لك ترمي من 3 ل 8 جرام وهي حاطبة من قدام كيف تنطر عليه حيط 10 تخليه غادي وتعاود تربط. دونك الفو كومبروندر الرانج ما نحكيوش على قداش ترمي مش مهم جملة. المهم هو النيلون اللي تسيبورتيه الكان le minimum ou le maximum. Bon, l'indication, l'information n'est généralement pas indiquée sur les cannes récentes. On peut les avoir à la خاطر les cannes الكل اللي تعملوا لهم les tests وفي les tests ils communiquent les informations هذوما. دونك هذه الحاجة الثانية. والحاجة الثالثة هي اسكو انا نحب قصبة يابسة. quand je dis يابسة معناها le blanc نتاعها rigide ou qui me permet de stopper le poisson tout de suite fils à fils على خاطرني نصطاد في الحجر l'exemple qui vient très souvent. والا نصطاد في برد سادة في ما بين زوز فلايك بلاصة فيها شيم وحال وتقطيع. دونك لازم كعبة الحوت دوب ما تاخذ نعمل هكا نبلوكي حتى بخيط 10. فما قصب كي بيرميت دو بلوكي لي بواسون بخيط 10. كان تصطاد في حوت انت يوزن 800 جرام كيلو خيط 10 يهز كيلو 400 والفرام تاعك مريقل تنجم تبلوكي كعبة حوت في وزن كيلو بقصبة لايت على خاطر اكسيون دو بوان تخدم السيكسيون الاولى والثانية والثالثة. نحسب على 7 متر. الاولى تمشي بالكدا خاطر باش تصطاد بخيط 10 لازم البونتة تكون طويلة وفينو باش تسيبورتي كالفيناس تاع خيط 10. الثانية اللي بلو ريجيد والثالثة انكور بلوس وفي الرابعة ما تعطيش اي معناها بارتين بالثالثة تقف القصبة. الباقي الكل عبارة يابسة ما تحركش. والا عندك الفضاء عندك الوسع تحب كعبة الحوت كي تاخذ تمشي تعطيها تواها وهذا زاد مربوط بنوع الحوت اللي تصطادو معناها اسكو انتي. وفما دي شوا انا بيرسونيلمون لي كان اكسيون دو بوانت ما يعجبونيش. جو بريفير دي كان اكسيون بروغريسيف معناها الاولى والثانيه والثالثه يخدموا في ستريس معين كي تبدا كعبة الحوت متوسط وديك كعبة الحوت تطلع بيها يكملوا يخدموا لي سيكسيون لوتانيين. دونك سون لي كان بروغريسيف هذوما qui sont le juste milieu ما بين الستيف اكشن اللي هي لاكسيون دو بوانت ريجيد وما بين لي زاكسيون بارابوليك. خاطر لاكسيون المشكله شنو يصير شنو فما مشاكل اللي لاكسيون بارابوليك سي فين كان تري لونت في الفراج. انت تفيري القصبة تعمل هكا في عقلها وتعمل هكا السينيسيودال نتاع قبل ما تخلط للفلوتور. وكي تفيري جينيرالمون اني با اسي رابيد باش تفيري على لامسون دونك تفيري على الفلوتور دونك تجبد الفلوتور وما تخلط لللامسون كان الحوتة سايبت ومشيت كليت عند واحد اخر وكملت عشيت ورقدت. والا فما ديزاكسيون معناها كي سون تري رابيد مي يابسين واللي قلنا قبيله معناها يكسروا معناها يعملوا كاس على النيلون فان على خاطرهم يابسين معناها قصبك تطلع كانك هزيت عود ما فماش ما تجاوبش القصب. وفما لو جوست ميليو اللي فيها القدامي معناها البونتا وليت البورت سيون لو سيون لو بورت سيون سون اسي دو باش يخدموا على خير التخفيف. وكيف تبدا ما عندك كعبة حوت خشينة في كومبا حتى بخيط 10 ولا حتى تطلع ل 12 14 16 فما قصب يخدموا 10 16 تتابع وتتبع وتخدم بالكدا. دونك هذوما الحاجات لي كريتير اللي لازمنا نعرفوهم. دونك الطول مهم برشا. من بعد وين باش نستعملها دونك الرانج نتاع ليوتيليزاسيون نتاعها. ومن بعد لو تيب داكسيون دو لاكان. لو تيب داكسيون دو لاكان سي بيرسونيل معناها فما قصب غاليين برشا وما يعجبوش برشا السيادة. فما قصب أقل ويعجبو. من بعد راه كل واحد وشنو هو الاكسيون اللي تعجبو خير. دونك أنا جو بريفير لي زاكسيون بروغريسيف في المصيد نتاع كل ديما نصطاد في اللابرات رغمون نصطاد على الحجر
وجو بريفير نعمل كومبا باهي مع كعب حوت وتمشي تدخلي في حجر وتقطع مع اون اكسيون فين وكل شيء على قصبة خفيفة خير من اللي نبدا اكسيون ريجيد ونبلوكا كعب الحوت نبدا نكر فيهم. جو معناها فهمت جو شيرش لا سونساسيون دو فينيس هذيك اكثر من تخريج كعبة الحوت. سي سوبجيكتيف وكل واحد وشنو يحب معناها وكل بلاصة كيفاش. بون هذوما هما لي 3 كريتير اللي لازم كل واحد يخليهم لي غاد اون تيت وقت اللي باش يختار اون كان. وإن فوا تعرف تقول راني باش ناخذ قصبة 7 متر اكسيون مثلا كي جير لي نيلون من 10 لل 15 ولا من 8 لل 14 وراني نحبها تكون ان بو ريجيد. دونك tu peux avoir maintenant وقت تنجم تشوف انا هما اللي كان كي te permettent de faire ça de comparer وباش معناها تلقى لو ميور رابور كاليتي بري في القصب هذو. نجيو للسؤال السحري معناها اللي ديما يرجع. نحب قصبة خفيف معناها من القصبة لازم فيها ماتريال دو ماتريو معناها الكربون وخفيفة ça n'a aucun sens معناها honnêtement je le dis je le redis 10 جرامات الفوق و20 جرام اللوطة و40 جرام ما يبدلوا حد شيء. واحد يبدا يستاد بعد ساعات يبدا لابس منقالة توز 200 جرام قلقته المنقالة معناها باش يخلقوا 20 جرام في القصب سو ني با سا معناها. لا كيستيون سي اون كيستيون ديكيليبر اسكو القصبة كي تشد في يدك اكيليبري ولا لا. وهذا يدخل فيه برشا دي كريتير معناها من المونتاج تاع البورت موليني اللي حكينا عليه في الفيديو اللي هو قداش بعيد على التالون للكاليتي د كربون اللي هي مهمة برشا وزادا لا بروجيكسيون دو لا كان بيدا كبروجي على خاطر اللي كان لي بلو كي تبدا لارج من تالي لا كان لي بلو لارج في التالون معناها بلو كونيك لي بلو زيكيليبري وراو معناها اللي كان قد ما يخفف ويوليو جويدين قد ما تطلع في الكاليتي دو كربون قد ما تغلى قصبة تولي غالية خاطر لي ماتريو أغلى يتكلفوا أكثر. دونك au lieu de parler خفيفة مش خفيفة ما يهمنيش فيها قداش توزن أنا في الكتالوج شد القصبة في يدك اسكو لي إكيليبري ولا لا. خاطر تنجم تكون قصبة راهي توزن 200 جرام وهي طولها 6 متر ولا 7 متر وماهيش إكيليبري على خاطر اني با دو تو كونيك والباغي سونتر نتاعها مقدم برشا. دونك القصبة تجبد للبونتا معناها شوف ليكيليبر جرب القصبة في يدك ما تحكمش عليها من الكتالوج من الميزان ما عندوش